بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في المعهد الإسلامي السلفي بمدينة رشا بريلي غرب أتر براديش الهند. أسس عام 1982. ينشر الكتاب والسنة في كافة أنحاء الهند ويربي الجيل المسلم الجديد منذ تأسيسه. قام بتأسيسه جمعية أهل الحديث لولاية أتر براديش الغربية، ومن بداية تأسيسه بذل عديد من أهل المنطقة قصارى جهودهم في تنميته وتطويره، منهم الحاج عبد المالك والدكتور أسلم حسين والحاج محمد عمر وفضيلة الشيخ رضاء الله عبد الكريم المدني خريج الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وهو مدير المعهد حاليا، ويحاول تطوير المعهد في ضوء ما تعلم في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. معكم محمد هاشم محمد يونس، خريج الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، أستاذ المعهد الإسلامي السلفي. أدخل الآن في المعهد من الباب الرئيسي. كما تشاهدون هذه غرفة حارس الباب، وهذه غرفة الانتظار. أمامكم المبنى الإداري فيه مكاتب لأمور مختلفة. ها هو جامع المعهد الإسلامي السلفي الشامخ. هذا مبنى الفصول الدراسية للمعهد الإسلامي السلفي. هؤلاء طلاب الفصل الأول من العالمية. هؤلاء طلاب الفصل الثاني من العالمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن ندخل في هذا الفصل. هؤلاء طلاب الصف الأول من الثانوية. تعالوا مع حلقات تحفيظ القرآن الكريم للمعهد الإسلامي السلفي. هذا مختبر الحاسوب للمعهد الإسلامي السلفي. هذه مكتبة عامة للمعهد الإسلامي السلفي. هؤلاء طلاب المعهد الإسلامي السلفي، وأولئك أعضاء هيئة التدريس. هذا سكن لطلاب الدراسات الإسلامية. هذا سكن لطلاب تحفيظ القرآن الكريم. هذه غرفة سكنية. هذا السكن لأعضاء هيئة التدريس. هذا السكن لأعضاء هيئة التدريس مع العائلات. هذا مبنى آخر لأعضاء هيئة التدريس مع العائلات. هذا مطعم للمعهد، وبعد ذلك مطبخ. هذا المستشفى الخيري لطلاب المعهد الإسلامي السلفي ولأعضاء هيئة التدريس. هذا مكتب الاستقبال والصيدلية، وكذلك غرفة الطبيب. هذه الغرفة لأعضاء هيئة التدريس. وهذا فناء واسع للمعهد الإسلامي السلفي. هذا مكتب العميد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أشكر جميع المشاهدين، وأنا عميد هذا المعهد الإسلامي السلفي بمدينة رشا بريلي بولاية أتر براديش الهند.